السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا باشا، عامل ايه؟ اهلا، ازيك يا كبير، اخبارك ايه؟ الله يخليك ازي والله. صحتك؟ الحمد لله. بص يا باشا اقول لك حاجه. يا عمر يا فندم. سمعت ان حضرتك عندك اجود انواع اللانشون. ان شاء الله كل حاجه موجوده. ما عشان احنا ما بناكلش الا لانشون اصلا، يعني بص لا جبن ولا اي حاجه. هو اللانشون هو احنا مدمنين في البيت عندنا. لا يا عم، نقول لك احسن لنا على انت الموضوع. حبيبي طب استاذنك معلش توريني الانواع اللي عندك، بس وريني يعني ايه الكوز على بعضه، فاهمني؟ تمام. علشان اقدر احدد، لان كان في نوع بناخده كده كان غالي، يعني هو كان كويس جدا. هو لا مش عارف الاقيه لحد دلوقتي، بس انا حافظ شكل الكوز من بره. طب لحظه واحده اجيب لك اللي عندك. براحتك براحتك. بص دي في الحته دي كده، الحته دي زيتون، نوع كويس ارضك وحلو جميل. ده ايه اوريجينال؟ جميل على فكره. مش ده رخيص مش غالي على فكره. ده رخيص ده؟ لا التاني كان غالي، بس ده لا، ده مش جاي معايا، لا مش ده. يعني ده مش. طب لا استاذنك التاني اللي هو الزيتون بتاعه ما يمشيش معاك. ده هو بس ده زيتون. بس ده زيتون والله مليان زيتون وطعمه جامد قوي على فكره. لا التاني كان غالي، كان لونه احمر كده، بس بصراحه يعني مش عارفين نلاقيه لحد دلوقتي. وحتى لما بنلاقيه عند حد ما بنلاقوش بنفس الطعم اللي كنا واخدينه ايوه بس ده غالي قوي على فكره. المهم يبقى عندك. لا موجود يا فندم. بتتكلم بجد؟ والله موجود. استنى لحظه واحده. ابوس ايدك. لحظه واحده بس امسك، بس عشان ده كبير شويه فتقيل، حته تقيله شويه عليه. ايه رايك؟ بص اللانشون ده يا راجل حاجه مفتخره يا راجل. هو ده الحلواني ده حلواني، حاجه ايه، فريش فارم، بس حاجه اصلي والله العظيم. والله لسه طازه. بس انت هتقطع لي من الجديد ده. هقطع لك منه استاذنك معلش، بس خد بالك ده غالي. انا عايز لا بسيطه يعني الحمد لله. ماشي. ده ساده، ده مش زيتون ولا حاجه؟ ده ساده حلو، هو ده اللي احنا عايزينه. طب تمام يا فندم. استاذن. اقطع لك قد ايه بقى حضرتك؟ هتجيب لي ب5 بايه؟ بس استاذنك حطهم في طبق كبير عشان بس ايه 5 ايه ليه؟ بتتكلم في ايه؟ ابص لك يا ليه؟ انت بتقول ب5. انا بشتري بفلوسي، انت ما تقفش تقول لي ما فلوسك، وهات عندك اجود انواع اللانشون وتورينا اللانشون. ايه يا عم انت بتتكلم في ايه يا عم؟ ليه ال5 جنيه ايه مالها يعني؟ 5 جنيه 5 جنيه دي تجيب لك بيهم باكو بسكويت يا عم، ده ما تجيبوش باكو بسكويت. هنا تاخد ايه؟ طب خد يا باشا، متزعلش نفسك. 6 هم، هات كل ب3 في طبق. اه وتعامل بقى ايه 6 جنيه؟ 6 جنيه. طب خد حضرتك ده اول